عليكم حبيبي. وعليكم السلام ورحمة الله. استونا فتنا منا انا حمودي ابني، وشاف هاي السيارة الحلوة، فقال بابا اريدها، وانا جيت اخوي، ايش قد سعرها بالمحل؟ انطيك اياه. شنو ايش قد سعره بالمحل؟ شنو اخوي، تحشش عليتي؟ لا اخوي، ايش حدي وياك وحش عليك؟ فحمودي شاف هاي السيارة المدعبله الصغيرة الحلوه، فقال بابا اريدها، وانا ايش قد سعرها؟ 20 30، اخذها وانطيك اياها. يا ودي انطيها له، خطيه ظلت بنفسه. اخذها عمو، اخذها. رحم الله والديك حبيبي. يلا بابا حمودي، اصعد السوق ومشينا. هوب هوب خاله هوب، شنو يصعد سوق؟ شنو مشينا؟ عمي، السيارة مشتريها بملايين ورقم ومحرك و2024 زيرو، شنو يصعد السوق؟ ما نبيع خاله، ما نبيع، يلا روح. صدق كذب، خليت عقلك ويا هذا الطفل. امشي بابا امشي، اليوم العصر اروح اجيب لك واحدة من السوق احلى من يمها وتخبط، اتولى هاي مكسره. امشي بابا. شنو؟ صديق كذي كرار، كان انطيته للطفل يلعب بيها، شنو السالفة؟ دروحوا انتم دروحوا، والله شبيه تخبط بس على الخدود، والله سيارة cute.